الفكرة الجديدة اللي معانا النهاردة ازاي تعمل مضخة مية بأدوات بسيطة جدا. السلام عليكم، عاملين ايه يا شباب؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم أشرف محمود من قناة فكرة تعلمني. النهاردة هنتعلم فكرة جديدة عن طريق ان احنا هنعمل مضخة مية ببوصة ونص بلاستيك من المواسير، وهنعمل عن طريق ان احنا هنمسك برجل ونقطع الأول الماسورة بالصاروخ نصين، وهنسيحها عن طريق إن احنا هنفردها خالص ونحط عليها زي نظام بتاع ده إزاز، بحيث إن احنا هنقطعها زي ما حضرتك شايف كده في الصورة. وهنجيب ماسورة نص بوصة، وهنعمل عن طريق اللي هي الحلزوني أو الأسطوانة اللي هي الحلزونية، وهنلحمها باللحام الاتنين في واحد والأمير. وزي ما حضرتك شايف دي زي البدال، لو هتفتكر اللي هي البدالة اللي هي بتاعت أيام زمان. ازاي ان احنا هنعملها بس بطريقة بسيطة وأدوات بسيطة جدا. هنا اللحام الاتنين في واحد، هنلحم الأسطوانة اللي هي الحلزونية عن طريق ان احنا هنلحمها باللحام الاتنين في واحد ونمكنها بالبتاع. بعد كده هنقفل الأول الماسورة من جنبين بطبة. بعد كده هنجيب سيخ اللي هو 17 سنتي، ده بيبقى عبارة عن سيخ طويل، بحيث ان احنا هنقفله بالصامولتين والوردتين الجنبين. وفي نفس الوقت هنجيب القعدتين اللي هما دول عشان هنحط فيهم بليتين. دي هنا القعدة اهي هنلزق فيها، دي مكان هيركب عليها البلية من فوق، المكان التاني هيركب عليها البلية من تحت. وزي ما حضراتكم شايفين دي المكان البلية، وهنلحمه برضو بلحام اتنين في واحد، هنمكنه زي ما حضراتكم شايفين. بعد كده هنركب البلية وهنخرم القعدة زي ما حضراتكم شايفين. دي اللي هيدخل منها المية، دي اللي هتبقى تحت اهي. هنا هنركب الحلزونة بعد ما قفلناها في البوصة الأكبر منها شوية. وهنا هنجيب الموتور 12 فولت، وهنركب زي ما حضراتكم شايفين كده اللي هي الكوع. بعد كده هنقفلها هنا عشان نركب البتاع ده اللي هو الموتور بمفك الصليبة وقفزين. وهنا هنركب القاعدة اللي هيركب عليها السير عشان تنقل الحركة من الموتور إلى الحلزونة أو الماسورة الحلزونية عشان تنقل المية أو نعمل مضخة مية من زي ما حضراتكم شايفين هنا. ادي نركب لها الزرار بتاعها وهنبتدي نشغلها. وكده يبقى احنا وصلنا لآخر الفيديو. لو عجبك الفيديو اعمل لايك واشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. هنا ادي الفكرة لو عجبتك، هنا بطريقة بسيطة جدا. وكده اهو الموتور شغال والمية طبعا عادي، تحس ان هي مية جميلة بطريقة عملية جدا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استمتع معانا بالفيديو. إن عجبك الفيديو اعمل لايك، وإن شاء الله ننزل لكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.